مثلث من الخوف والرعب بينافس مثلث برمودا الغامض. لو حالفك الحظ وقمت بالغطس في المنطقة المشؤومة دي واللي بيدور حواليها قصص من غطاسين بيحكوا على العفاريت والجن، هتشوف سفن محملة بالبضايع والأسلحة غرقانة فوق بعضها. أهلا بيكم، وقبل ما نبدأ نصلي بينا على النبي وما تنسوش تشتركوا في القناة. مثلث أبو النحاس أو مقبرة السفن بالبحر الأحمر، واللي بينافس مثلث برمودا في المحيط الأطلنطي. المرة دي بقى قصتنا في مصر، على بعد ما يقرب من 35 كيلو متر، وبالتحديد غرب جزيرة شدوان المواجهة لمدينة الغردقة. بتقع منطقة شعاب أبو النحاس. المنطقة دي مثلثة الشكل زي مثلث برمودا بالظبط، وهي منطقة هادية منعدمة الدوامات المائية، إلا إنها بتتميز بشعاب مرجانية مميتة، واللي طبعا في أوقات كتير بتمثل خطر كبير جدا. أزرع من الشعاب المرجانية مش بتتشاف بالعين المجردة، بالرغم إنها بتتواجد في ممرات السفن نفسها. لغاية النهاردة ما تمكنش الباحثين من معرفة عدد السفن اللي غرقانة في المنطقة دي، بس الغالب بيقولوا إنه عددهم حوالي 7 سفن ضخمة جدا. أولهم السفينة اس اس كاراناتيك، واللي غرقت عام 1896، والسفينة كيمون ام، واللي غرقت عام 1978، والسفينة أولدن، واللي غرقت عام 1987، والسفينة شير ياسوكولاكي وغرقت عام 1981، والسفينة غيانيس ودي غرقت عام 1983. المنطقة دي جذبت محبي رياضة الغوص والاستكشاف حول العالم طول القرن الماضي. بالرغم من وجود أكتر من 20 موقع للسفن الغرقانة دي، إلا إن منطقة شعاب أبو النحاس بتعتبر المنطقة الوحيدة اللي فيها حطام 5 سفن عملاقة. بعضها بيقع على عمق أكتر من 30 متر، وبتمتلكها هيئة الموانئ البحرية، وبتسعى وزارة البيئة للحفاظ على الحطام في الموقع، لأن وجودها في القاع بيساعد على تخفيف الضغط على البيئة الطبيعية للشعاب المرجانية. الصيادين والغواصين بيوصفوا المنطقة دي بالنحس، وبيأكدوا إن اسم المنطقة أبو النحاس اكتسبته المنطقة من غرق إحدى السفن المحملة بمعدن النحاس. كل سفينة غرقانة في منطقة أبو النحاس ليها قصة وحكاية وبلد منشئة ليها وحمولة مختلفة عن السفينة التانية خالص، بس كلهم اشتركوا في سبب غرق واحد، وهو منطقة شعاب أبو النحاس. فمثلا السفينة اس اس كارناتيك البريطانية هي أقدم سفينة غرقانة في منطقة أبو النحاس في عام 1896، وأثناء رحلتها الأخيرة للهند اصطدمت السفينة بالشعاب المرجانية واللي بتكسو الممرات. وبالرغم من إصابة السفينة بإصابة بالغة، إلا أن قبطانها رفض نزول الركاب على جزيرة شدوان في البداية. لكن لما وصلت المية لغليات السفينة وفقدت مضخات المية، اضطر أخيرا القبطان إنه يتنازل عن العند بتاعه وأمر بنزولهم، بس بعد إيه بيفيد الندم، بعد ما فقد 30 راكب حياته، منهم 5 ركاب و25 من طاقم السفينة. السفينة دي كانت محملة بالذهب والنحاس والقطن. اتمكن البدو سكان المنطقة الأصليين من إنقاذ السفينة أو الشحنة بتاعة السفينة في الأسابيع الأولى من غرق السفينة، وقدروا إن هم يستردوا بقيمة 40,000 استرليني من البضائع. بيفضل الغواصين التوجه لموقع الحطام للاستمتاع برؤيته وهو ممتلئ بالمرجان الناعم والأسماك الزجاجية وأسماك التمساح وأسماك الأسد. وبالقرب منها تقدر إنك تشوف حطام السفينة كريسولاك اليونانية، ودي كانت سفينة تجارية وكانت بتحمل شحنة من البلاط والأحجار. اصطدمت بشعاب أبو النحاس
وده أدى لغرق السفينة عام 1978، وموجودة لوقتنا ده فوق الشعاب المرجانية في منطقة أبو النحاس، وحواليها العديد من الأسماك الملونة، واللي غواصين كتير بيقولوا إن السفينة دي بتجذب أعداد كبير من الأسماك الملونة. وفي 12 ديسمبر عام 1978، يعني نفس السنة اللي غرقت فيها السفينة اللي قبلها، اصطدمت سفينة كيمون إم الألمانية بالشعاب المرجانية وغرقت هي كمان، وتعتبر السفينة دي من أجمل السفن اللي غرقانة في منطقة أبو النحاس. سقف السفينة بيقع على عمق 6 متر من سطح البحر، وقعها على عمق 32 متر. وبعد 6 سنين على غرق السفينة كيمون إم، وقعت سفينة الشحن اليونانية تسولا كي في فخ الشعاب المرجانية اللي في منطقة أبو النحاس، وغرقت في 31 أغسطس عام 1981. بعد يومين بالظبط من إبحارها، فقد قبطان السفينة السيطرة عليها، وكانت رحلتها الأخيرة متجهة لجدة، وكانت محملة بصناديق من البلاط والسيراميك، واللي موجودة لغاية النهاردة في قاع السفينة. وبعد سنتين اصطدمت شعاب أبو النحاس بسفينة غيانيس، ودي سفينة شحن تابعة لشركة يابانية اتبنت عام 1969، وقامت اليونان بشراها قبل عامين من غرقها. وفي شهر إبريل عام 1983 بدأت رحلتها الأخيرة من كرواتيا، وكانت رايحة للسعودية بشحنة من الأخشاب، وهي في طريقها مرت في ممر شحن ضيق، وبمجرد دخولها للمياه المفتوحة راح قبطان السفينة سلم الدفة لأحد الضباط. السفينة انجرفت منه للغرب في المسار المحدد من المسار اللي هو متحدد ليها، اندفعت بسرعة كبيرة جدا وتسببت في غرق السفينة. وفي 31 يناير 1987 غرقت سفينة أولدن الألمانية هي كمان. فعلا تجربة مثيرة وفريدة وغريبة من نوعها لما تشوف المقتول في حضن القاتل، وده اللي هتشوفه بعينك في أعماق أبو النحاس لما تشوف حطام السفينة محاط بأذرع الشعاب المرجانية البراقة. لو وصلتوا معايا لغاية هنا ما تنسوش بقى تشتركوا في القناة وتفعلوا زر الجرس علشان يوصل لكم كل جديد من قصصنا. ولو عجبتكم القصة ما تنسوش تضغطوا لايك. وشكرا ليكم ولمتابعتكم. مع السلامة.